سلطة البطاطا باللبن والمايونيز، 4 أكواب بطاطا مقطعة إلى مكعبات مسلوقة، كوب جزر مبروش، كيس شيبس البابريكا، نصف كوب لبن زبادي، نصف كوب مايونيز، ملعقة من الثوم المفروم، وبدنا كمان ملعقتين من الخل، نصف ملعقة من السكر، ملح وفلفل. حبيبي حطينا البطاطا المسلوقة ومن ثم الجزر ومن ثم الفليفلة، حطينا خل سكر وملح وكمان لبن الزبادي والمايونيز، والآن بدي أبلش أخلط فيها، وآخر شيء أزينها بشيبس البابريكا. تمام.